التسجيل ضمن حالة الحماية المؤقتة. الجزء الأول. يعرض هذا الفيديو الخطوات التي يجب اتخاذها لتسجيل اللاجئين السوريين قانونياً في تركيا ضمن حالة الحماية المؤقتة. تنطبق الحماية المؤقتة على السوريين واللاجئين والأشخاص بلا هويات من سوريا الذين يبحثون عن الأمان في تركيا، الفلسطينيين وغيرهم من الأشخاص بلا هويات أو بلد القادمين من سوريا. ما هي فوائد التسجيل؟ التسجيل مطلوب بموجب القانون. هذا الوضع القانوني أي الحماية المؤقتة يحميك من العودة إلى سوريا ضد إرادتك، ويتيح لك استخدام خدمات في تركيا مثل التعليم والرعاية الصحية. كيف يمكنني التسجيل؟ المديرية العامة لإدارة الهجرة DGMM هي الهيئة المسؤولة عن تسجيل جميع الأفراد الخاضعين للحماية المؤقتة. يجب عليك استشارة المكتب المحلي لDGMM أو PDMM لمعرفة أين تبدأ عملية التسجيل. بشكل عام، سوف تستطيع الحصول على خدمات في المقاطعة التي سجلت فيها فقط. كيف تتم عملية التسجيل؟ يتم التسجيل على مرحلتين. أولاً، هناك التسجيل المسبق، وذلك عندما تجمع السلطات تفاصيلك الأساسية لتقييم أهليتك للحصول على الحماية المؤقتة. ثم سيتم تزويدك بوثيقة التسجيل المسبق برقم يبدأ ب 98. تمكنك وثيقة التسجيل المسبق من البقاء في تركيا قانونياً، كما تمنحك الحق بالحصول على خدمات الرعاية الصحية الطارئة مجاناً، إلا أنها لا توفر الحقوق والاستحقاقات التي تأتي مع الحماية المؤقتة. سوف تحصل على الحقوق بشكل كامل عندما تكتمل عملية التسجيل. إذا كنت مؤهلاً، سيطلب منك الانتقال إلى الخطوة الثانية والتوجه إلى مكتب PDMM لاستكمال تسجيلك. بعد تسجيلك، ستستبدل السلطات وثيقة التسجيل المسبق ببطاقة هوية الحماية المؤقتة. هذه الوثيقة مجانية، وستتضمن صورتك الشخصية ومعلوماتك الأساسية. سوف تحتوي بطاقة الهوية أيضاً على رقم هوية الأجانب الخاص بك الذي يبدأ ب 99. الحصول على هذه البطاقة يعني أنك مسجل. بطاقة الهوية مهمة لأنها تؤمن وجودك القانوني في تركيا، ورقم التعريف على هذه البطاقة ضروري للحصول على الحقوق والخدمات الأساسية، بالإضافة إلى الرعاية الصحية والتعليم وإذن العمل. يمكنك توقيع عقود مثل خدمات الهاتف الخليوي والإنترنت. لدي المزيد من الأسئلة. ماذا أفعل؟ لمزيد من المعلومات حول الحماية المؤقتة، يرجى زيارة الموقع الإلكتروني لمركز حقوق اللاجئين في تركيا. إذا كان لديك أي أسئلة تتعلق بحقوقك والتزاماتك كأجنبي يبحث عن الحماية في تركيا، يمكنك الاتصال بمركز حقوق اللاجئين في تركيا. يمكنك أيضاً زيارة مكتبنا شخصياً أو الاتصال بنا خلال ساعات العمل كل أيام الأسبوع من الساعة 10 صباحاً حتى 5 مساءً. RRT هي منظمة تركية مستقلة عن الحكومة التركية وغير تابعة لمفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين.